ومع حضراتكم اليوم بنكمل مع بعض العجل الألماني على التحفة A200 هاتشباك، عربية 2017 كاملة توب لاين ما شاء الله تبارك الرحمن. شفنا مع حضراتكم السين 200 الديزل وشفنا العجل الألماني على وضعه عامل ازاي. بنكمل مع حضراتكم اليوم ومعانا التحفة A200 بنزين زي ما شفنا مع بعض في العربية السين 200. العجل الألماني زي ما حضراتكم عارفين العفشة بتاعته بتنزل مختلفة تماما عن عفشة العجل الكوري، أنظمة السواقة بتنزل مختلفة، الأوبشن حتى بينزل كده متدلع شوية. العربية طبعا بتنزل حساسات أمامية حساسات خلفية ما شاء الله تبارك الله. عربية A200 تنزل فتحة سقف بانوراما، غمازات المرايات بتنزل كده بشكل حرف كيو او 7 كده، شكلها جميل قوي ما شاء الله تبارك الرحمن. العربيه الالماني طبعا برضه زي ما شفنا مع حضراتكم في السين 200 العربيات بتنزل الصاج بتاع العربيه بيكون عباره عن صاج مع المونيا، ما بيمسكش فيه قلم البوهه يا جماعه، مختلف تماما عن العجل الكوري، سيستم العجل الكوري. بس نشوف التقفيل بتاع العجل الالماني. العجل الالماني زي ما شفنا مع حضراتكم في السين 200، شوف الباب، حجم الباب او وزن الباب ذات نفسه هنلاقيه مختلف تماما عن العجل الكوري. العربيه بينزل طبعا هنا عندنا تحكمات في الكرسي بتنزل كلها بالشكل ده، حبيت تطلع الراس او تنزلها، وعندنا هنا الظهر بتاع الكرسي، تحكمات الكرسي بالكامل من هنا لفوق لتحت، شكلها شيك قوي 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 ولذيذ قوي. موضوع تحكمات الكراسي بالشكل ده، التحكم الكامل في المرايات يمين وشمال، مرايات الضم، السنتر لوك بتاع السياره، الازاز بتاع العربيه بينزل كله اوتو، الالماني بينزل كله اوتو يا جماعه، ضغطه واحده الازاز كله بيفتح، وبرده كذلك بضغطه واحده كل الازاز بيقفل زي ما حضراتكم شايفين، على عكس العجل الكوري بينزل الازاز بتاع السواق فقط ما شاء الله تبارك الرحمن. العربيه زي ما حضراتكم شايفين كده تحفه بمعنى الكلمه، بسم الله ما شاء الله. تقفيل الجلد بتاعها وتقفيل السيارة يعني مع للغاويين قوي او عشاق الركوب او الناس اللي بتحب الجري على الطريق. العجل الألماني العربية طبعا تركبها من جوه تختلف تماما من السيارة عن العجل الكوري. في العزل بتاعها العربية ما بتحسش بأي صوت نهائيا داخل السيارة، هدوء تام. نبدأ بقى مع بعض نتفرج ونشوف هنا مساحات التخزين اللي موجودة ونتفرج على العربية. مساحات التخزين كتيرة جدا في السيارة. هنا عندنا مخارج للولاعة، هنا الولاعة مخرج ليها أو مخرج للشاحن بالشكل ده كده. مساحات التخزين هنا جميلة أوي، بتقفل كلها تتحكم فيها براحتك. عندنا هنا الكاب هولدرز كده هنا برضو شكلهم جميل أوي، تتحكم فيهم لو حبيت تشيل دي أو حبيت تحطها بحيث إنك تخليها مساحة لكاسين أو المساحة كلها مفتوحة على بعضها. عندنا هنا التحكم الكامل في الشاشة بيكون من هنا، تحكم أوامر الصوتية، التحكم في كل شيء في الشاشة. عايز ترجع لورا ده الراديو، عايز تشغل التكييف، أيا يكن حابب تتحكم في إيه زي ما انت حضراتكم شايفين كده. تطلع لفوق تنزل لتحت، دي زي ما حضراتكم دي بتطلع لفوق تنزل لتحت، يمين شمال، يعني بص هنا كده يمين شمال. شفنا في العربيه السي 200 عباره عن حاجه زي الماوس كده، عباره عن تاتش. في السي 200 كانت تاتش من هنا كده، هنا دي نفسها البكره دي نفسها بتتحرك زي ما احنا شايفين كده، تحرك البكره او تلف البكره يمين شمال. وعندنا هنا برضو الزرار بتاع الفيفوريت، لو انت عايز مثلا البلوتوث او حاجه معينه تكون على طول ظاهره على طول تضغط عليه بيجيبها لك دايركت في اول القايمه. وهنا عندنا زرار الرجوع للخلف. بعد كده السياره زي ما حضراتكم شايفين تقفيل العربيه ما شاء الله. طبعا برضو نازله بشفتات طاره زي السي 200، التحكم الكامل في الطاره بسم الله ما شاء الله. برضو كذلك هنا التحكم في الاضاءه الخارجيه بالكامل من هنا، وعندنا الضوء العالي للسياره والتحكم في الاضاءه بالكامل. عندنا هنا الفرامل الكهرباء برضو نفس الوضع هنا كده زي السي 200 ما شاء الله تبارك الرحمن. شكل المخارج التكييف ومخارج الهواء تحفه. المرايات هنا عندنا نازله برضو بتنزل مرايات تعتيم اوريجينال بالاضويه الداخل، اضويه السياره بتكون موجوده
في الاي 200 بالشكل ده هنا كده من الجوانب، شكلها شيك قوي ما شاء الله. الايرباجز طبعا العربيات الالماني بتنزل الايرباج، بتنزل على طول القوايم يمين وشمال بالكامل، بتنزل هنا في الدركسيون وفي التابلو، بتنزل في الكراسي، كرسي سواق، الكرسي اللي جنبه، بتنزل كمان هنا في الركبه من تحت. العربيه بتكون نازله في فول ايرباج، مش ناقصها اي حاجه تماما.